الطلبة. نواصلو توجور مع لو كوبلاج إيطوال. اليوم نشوفو لو مونتاج équilibré et le montage déséquilibré avec fil neutre et montage déséquilibré sans fil neutre. نبداو premièrement بلو montage équilibré. donc يقولك toujours un montage équilibré واش فيه toujours فيه les impidances identiques. soit يقولك les impidances identiques directement كي يكون عندنا في dans un exercice par exemple يقولك impedance identique معناتها متشابهين ديريكتومون تجي في بالك مونتاج ايكيليبري. يا اخي قدر ما يقولكش مونتاج ايكيليبري يقول لك برك دي امبيدونس ايدونتيك ولا يقول لك امبيدونس وحدك شغل متماثله ديريكتومون يجي في بالك مونتاج ايكيليبري بلا ما يقول لك لو مونتاج ايكيليبري. فوالا دونك باش يتميز premièrement دونك لي امبيدونس يكونوا la même valeur complexe يكونوا كيف Z1 égale à Z2 Z3. le courant يكون كيف ثاني le courant du ligne يكونوا كيف يكون la même c'est la même le même valeur. donc I1 égale à I2 égale à I3 égale à I. les tensions simples sont égaux ثاني et les tensions composées sont aussi égaux تساوي ثاني. الديفازاج كيف يعني ديفازاج واحد يعني كي جيت تحسب الديفازاج تقولش كل وحده الديفازاج تاعها يعني نفس الديفازاج عندهم نفس الديفازاج. لو كورون دو نوتر انيل يعني كي نحسبوا في لا لوا دينو يعني نجمعوا لي كورون نلقاوه نول اخي. دونك لي بويسونس دونك مادام عندهم نفس الفي يعني في A égale à V2 égale à V3 عندهم نفس الاي I1 plus I2 plus I3 P étoile. هذا الرمز هذا يعني étoile يعني la puissance active كي نجو نحسبوا في la puissance active de le montage équilibré dans une étoile. donc في عوض باش نقولوا P1 plus P2 plus P3 كل وحده نديروا لها لا فالور لا لوا تاعها نديروا ان سول فالور نضربوها ف 3. علاش؟ باسكو عندهم نفس لو في عندهم نفس لو اي وعندهم نفس لو في يعني عندهم نفس الديفازاج ونفس لو كورون ونفس لا طونسيون سامبل. دونك ديريكتومون نكتبوا 3 في اي يعني باختصار شديد باسكو راهم كيف في المونتاج ايكيليبري. دونك في بلاصه هذه لو في نحطوا يعني في بلاصه هذه 3 في نحطوا جذر 3 فوا اي. دونك هذه جذر 3 فوا اي جاتنا من هاد لا غولاسيون. دونك هذه الغولاسيون في المونتاج ايكيليبري تكزيستي يا خي تكزيستي ونستخدموها بزاف في المونتاج ايكيليبري. يعني من هاد في بلاصه لو في خرجنا منها لو في لقيناها او سور لا راسين دو 3 يعني في بلاصه الفي نحطوا او سور لا راسين دو 3 يعني باش نحقوا لهاد لا غولاسيون. pour la puissance réactive dans le couplage en étoile تاني égale aussi égale à 3 VI fois sinus le V égale la racine de 3 يعني c'est la même méthode que هذه باسكو donc عندهم نفس le V نفس le I. pour la puissance apparente égale à 3 VI directement ولا جذر 3 فوا كي نديروا لو U يعني لا تونسيون كومبوزي نديروا قدامها جذر 3 كي نديروا لا تونسيون سامبل نديروا قدامها 3. هذا pour la puissance apparente كي يكون عندنا مونتاج équilibré. maintenant نروحوا مونتاج déséquilibré يعني غير متوازن avec fil neutre. montage équilibré avec fil neutre معناتها فيه le fil neutre يا اخي. donc la différence بينه وبين هذا donc هنايا les z يكونوا identiques parce que montage équilibré هنا montage déséquilibré donc les z يكونوا ماشي identiques ماشي متساويين. le courant de ligne aussi ماشي متساويين هادو حفظوهم مليح تستحقوهم. دونك لي طونسيون سامبل متساويين لي طونسيون كومبوزي متساويين. هذه لا ريلاسيون نقدروا نخدموا بها علاش باسكو لي طونسيون سامبل اي لي طونسيون كومبوزي سون ايغو كما كانوش متساويين ما نقدروش نخدموا بها بصح مادام هم متساويين نقدروا نخدموا بهاد لا ريلاسيون ميم سي الي ديزيكيليبري يعني اللي تغلب هي افيك فيل نوتر هي اللي تخليه فوالا اللي تخلي هذا لي دو يعني les tensions simples متساويين les tensions composées متساويين. pour les puissances madame le U donc égale à 3 V fois E. donc pour les puissances عندنا la puissance active donne le couplage en étoile
يعني ما يساويناش هذا العبارة اللي هي 3 في اي. بوركوا؟ باسكو لو في راه كيف لا بويسونس باردون لا تونسيون سامبل راهم كيف مي لو كورون ماشي كيف. دونك هذه لي 3 ريلاسيون ما اكزيستوش. دونك كيفاش نديرو؟ نحسبو نورمال، يعني بي ايطوال ايكالا بي 1 بي تاع لا برونش الاولى، نزيدو لها بي تاع لا برونش الدوزيام، نزيدو لها بي تاع لا برونش تخوازيام. يعني نستخدمو لو تيورم دو بوشرود، مي يعني كل وحده والعباره تاعها، يعني ماشي متساويين اكوز دو كورون اللي ماهوش متساويين. فوالا، هذا كان بور ان مونتاج ديزيكيليبري افيك فيل نوتر. نشوفو تخوازيامون المونتاج ديزيكيليبري سون فيل نوتر. Voilà pour le montage déséquilibré sans fil neutre. Donc toujours مادامنا رانا في déséquilibré, toujours l'impédance ما يكونوش متساويين, ne sont pas identiques. Les tensions composées sont toujours égaux, que ce soit في montage déséquilibré ou bien في le montage équilibré, sans fil neutre ou bien avec fil neutre, toujours يكونوا sont égaux. Mais la tension simple عندنا برك في المونتاج ديزيكيليبري سون فيل نوتر اللي ما يكونوش متساويين. لو اي ما يكونش متساوي توجور في المونتاج ديزيكيليبري كو سو سوا سون فيل نوتر او بيان افيك فيل نوتر. هاد لا ريلاسيون ما تكزيستيش باسكو لو او كيف مي لو في ماشي كيف. سي بور سا هاد لو ريلاسيون ني با فالابل، ما نقدروش نخدموا بها في المونتاج ديزيكيليبري سون فيل نوتر. نقدروا نكتبوا فيها في المونتاج ديزيكيليبري افيك فيل نوتر، نقدروا نخدموا فيها في المونتاج ايكيليبري، مي مونتاج ديزيكيليبري سون فيل نوتر نيكزيست با، ما نقدروش نخدموا بها. دونك لا بيسونس باينه. دونك le V ماشي كيف le I ماشي كيف. دونك هاد لي 3 ريلاسيون نيكزيست با. دونك كيفاش نحسبو بو تيورام دو بوشرود ايكال بي 1 بلس بي 2 بلس بي 3 كل وحده ولا ريلاسيون تاعها ونحسبو. فوالا، هذا كي كان فيما يخص لا ديفيرونس انتر لو مونتاج équilibré et déséquilibré avec fil neutre ou bien sans fil neutre dans le couplage triangle. دونك نشوفو في المره الجايه لو كوبلاج باردون، حنا كنا نهضروا على الايطوال. المره الجايه نشوفوا لو كوبلاج تريانجل لي كاركتيرستيك تاعو في الفيديو تاع المره الجايه. ميرسي بوكو.